أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم امدد لي في عمري وأوسع لي في رزقي وأوسع لي في رزقي وأوسع لي في رزقي وأصح جسمي وبلغني أملي. وإن كنت من الأشقياء فامحني من الأشقياء واكتبني من السعداء. فإنك قلت في كتابك المنزل على نبيك صلواتك عليه وآله يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت إنك على كل شيء قدير. يا رزاق يا رزاق يا رزاق. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم امدد لي في عمري وأوسع لي في رزقي وأوسع لي في رزقي وأوسع لي في رزقي وأصح جسمي وبلغني أملي. وإن كنت من الأشقياء فامحني من الأشقياء واكتبني من السعداء. فإنك قلت في كتابك المنزل على نبيك صلواتك عليه وآله يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت
تباركت ربنا وتعاليت إنك على كل شيء قدير يا رزاق يا رزاق يا رزاق اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم امدد لي في عمري وأوسع لي في رزقي وأوسع لي في رزقي وأوسع لي في رزقي وصح جسمي وبلغني أملي وإن كنت من الأشقياء فامحني من الأشقياء واكتبني من السعداء فإنك قلت في كتابك المنزل على نبيك صلواتك عليه وآله يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت إنك على كل شيء قدير يا رزاق يا رزاق يا رزاق اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم امدد لي في عمري وأوسع لي في رزقي وأوسع لي في رزقي وأوسع لي في رزقي وصح جسمي وبلغني أملي وإن كنت من الأشقياء فامحني من الأشقياء واكتبني من السعداء فإنك قلت في كتابك المنزل على نبيك صلواتك عليه وآله يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما
أعطيت وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت إنك على كل شيء قدير يا رزاق يا رزاق يا رزاق اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم امدد لي في عمري وأوسع لي في رزقي وأوسع لي في رزقي وأوسع لي في رزقي وصح جسمي وبلغني أملي وإن كنت من الأشقياء فامحني من الأشقياء واكتبني من السعداء فإنك قلت في كتابك المنزل على نبيك صلواتك عليه وآله يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت إنك على كل شيء قدير يا رزاق يا رزاق يا رزاق اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله تعالى عليه وسلم